السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد بتاريخ 29 اكتوبر 2023. الله يدير الخير الخوت. كما كتشاهدوا الاخوان، راه سلعه جديدة تقدمنا اليوم من حد البروج. الله يدير الخير، فيها خمسة الحوليات، تبارك الله، شي حاجة qualité الخوت، الله يبارك. راه هادشي اللي سخر الله، اللي بغا مرحبا يتواصل. النمرة كيف ديما 06 03 67 49 21. ومرحبا بجميع الخوت. الحوليات d'origine تبارك الله، والعيب والو، صافيات من العيوب. راه هادشي اللي سخر الله، وراه كاين الثمن اليوم في الحد. الله يبارك فيك، شي حاجة qualité المليح تبارك الله، حوليات d'origine. الخوت اللي بغاهم يتواصل مع الوليد، راه يبيعو ويشريو وياه. وتحياتي لجميع المتابعين قناة حولي صردي ولد المختار السرغيني، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وكنشكروا الناس اللي كتفاعل مع المنشورات ديالنا وكتابونا وكتكتب لينا كومونتيرات زوينين، والله يدير الخير.